ازيكم عاملين ايه؟ هتكلم معاكم النهاردة عن توقعات 25 ديسمبر. الشمس في برج الجدي الترابي، والقمر في برج الثور الترابي، ليدعم اليوم الأبراج الترابية والأبراج المائية، ما عدا برجه المعاكس اللي هو برج العقرب، وبيتعب صحيا برج الجوزاء وبرج القوس. بالنسبة لبرج الحمل، يومك مالي يا حمل، فيه يا دفع يا قبض. عمليا بعضكم بيحاول التحقق من أمور معينة في عمله قلقان منها أو شاكك فيها، والبعض بيجهز لبداية ما عنده في السر لحد الآن لسه معلنش عنها، والبعض منكم بيجري في تنفيذ أمور ممكن تكون قانونية أو أوراق قانونية وهكذا الفترة دي. والبعض منكم جايله خبر عمل من مقرب منه، أو كان بيبحث عن عمل ما وفي حد مقرب منه هيجيبوله. أما عاطفيا، في لبعضكم نهاية عنده لعلاقة ما، ممكن تكون النهاية دي صرعت كتير عشان ما تجيش ولكنها برضو جت. يمكن تكون خرجت من دايرة صعبة عليك يا حمل ولكنك لسه مش شايفها لحد دلوقتي، أو الأمور لسه عندك فيها ضبابية ومش حاسس إنك طلعت من مأزق ما من غير ما تحس. وللبعض بيتعامل مع شخص خدعه في شيء ما والخدعة دي انكشفت، ولكنك مش عارف تعاقبه ازاي أو لسه بتفكر في العقاب. وللبعض خايف من كشف أمر ما عنه هو، يعني عن برج الحمل نفسه، لكنه على وشك الظهور فعلا للنور. والفئة معينة منكم منتظر غايب عنه متعلق بيه. انتبهوا جدا لأسراركم يا حمل. أما يا برج الثور، يومك هادي يا ثور، القمر في برجك. عمليا ممكن يكون عندك تغيرات حاصلة في عملك لكنها هتصب في مصلحتك أخيرا، حتى بعد المشاكل اللي انت قلقان منها، أو بعد حتى الصراعات اللي كانت في الفترة الأخيرة أيام وجود القمر في برج الحمل بيتك ال 12. وللبعض بيراقب فريقه من بعيد لبعيد عشان يطمن على سير الأمور. عموما القمر في برجك ممكن تحل أي مشكلة معلقة عندك عشان تكون مطمن. حاولوا تحافظوا على مكانتكم بدون أي مشاكل أو أي تحدي، خصوصا العشرية الأولى لأن زحل في بيتك المهني المتوتر. أما عاطفيا، بعضكم منعزل الفترة ديت عن شريكه وبتفكر في علاقتك بشكل أعمق لسبب ما، وللبعض عنده عدم قبول لخسارة علاقة ما عنده لأسباب تافهة، وقلقان وحاسس إن في خدعة ما عليك وبتحاول تراقب شريكك ده عشان تعرف إيه اللي مخبيه عليك. ولفئة ما منكم هيخرج من النور بعد ضبابية حصلت في علاقته، خصوصا العشرية الأولى برضو يا جماعة، لأن الشمس سوري القمر لسه في مراحله الأولى في برجك، فعنده خروج له النور بعد مشكلة ما حصلت أو صراع ما حصل لما برضو كان القمر في بيتك ال 12، فهتخرج للنور قريب جدا ويحصل انفراجات لصالحك الفترة الجاية. حاولوا بس تبتعدوا عن العند مع الشريك. أما برج الجوزاء، يومك مرهق يا جوزاء. عمليا في تراكمات وراك ممكن تكون أجلتها لسبب صحي عندك أو التزامات عائلية وراك، ولكن ابدأ بالضروري فيها عشان محدش يلومك أو يتهمك بالتقصير. وللبعض عن منكم عمل مرتبط بالوقت، بمعنى ان في مثلا مطلوب منك عمل ما قبل التاريخ الفلاني والعمل ما بعد التاريخ الفلاني وهكذا. فهمتوا قصدي؟ في شيء يخص الوقت عندكم، فدايما ابدأ بالأعمال المهمة تجاه الوقت. تمام. وللبعض منكم الفترة دي بيبدأ بداية ما في السر ولسه ما أعلنهاش. أما عاطفيا، بعضكم حصل حاجة قلقته من تجاه شريكه الفترة دي، ممكن يكون كمان بتتصارع مع شريكك الفترة ديت لسبب ما حصل لكنك لسه بتتأكد منه. الأغلبية لأنه بيتعامل مع شريك بارد أو ما بيتكلمش بكل اللي جواه، فبتحاول تتحقق من الأمور بنفسك. وللبعض منكم بيتعامل مع شريك مش سعيد معاك بالمرة، برغم إنك عملت كتير وعملت ما في وسعك معه لكنه مش سعيد معاك لأنه مرتبط بعلاقة تانية غيرك وانت عارف، بس بتحارب بكل قوتك والأمور ماشية عندك دلوقتي طبيعية وهادية عموما، لكنك منتظر برضو شيء ما هيحصل منه. وللبعض منكم عنده اهتمام بموضوع أطفال أو في جانب طفولي الفترة دي، ناس كتير حاولوا يستغلوه ضدك. انتبه لي جدا لأسرارك بتطلعها لفين يا جوزاء، وما تراهنش على الثقة بحد أبدا الفترة دي. أما يا برج السرطان، يومك هادي يا سرطان. عمليا للبعض فيه دعم وصل ليهم من علاقات بتساعده لتخطي أمر ما كان قلقه،
وللبعض واقع في تحدي ومنافسة في عمله، ولكنك هتتخطاها برضه، لأنك خلاص بتبحث عن السلام دلوقتي سواء عاطفيا أو عمليا. أما عاطفيا، بعضكم من الفترة ديت داخل منافسة قوية برضه، لكن مضغوط عليك فيها بطريقة ما. يعني بمعنى انك لو المنافسة دي تقدر تحلها هتحلها بطريقة ما، لكنك هتضر حد مقرب منك، ولو خسرتها انت نفسك هتتضايق وهتحس بأمر ما ضاغط عليك. يعني مضغوط نفسيا من جواك بسبب المنافسة اللي انت داخلها ديت يا برج السرطان. كل واحد فيكم حسب قصته، ممكن تكون منافسة بقى مع شريك، ممكن تكون منافسة من الشريك نفسه، من العيلة. أنا مش عايزة أبين العشريات، لكن في منافسة ما قلقان من نتيجتها وتقدر تحلها، لكنك عارف إن الحل ده هيضايق ناس كتير منك، ممكن يقطع علاقتك بيهم. عموما في أغلب أمورك اللي مش واضحة لك دلوقتي هتوضح لك قريب جدا. أنا بس عايزاك تسايس، لأن شمس الجدي المعاكسة لك ضغط عليك، بتديك السبب أو المشكلة وتديك الحلول، واختار لك حل من الاتنين، وكلتا الحلين في مشكلة ما قلقان منها. صح كده؟ ده اللي حاصل معاكم الفترة دي. وللبعض منكم مش عايز يرد على أي مشكلة تخص شراكته العاطفية، مش لأنه ضعيف لأ، ولكنك بقيت متعمق جدا في تفكيرك الفترة دي، وعارف يوم ما هترد شخص وهتدمره كليا. وللبعض منكم عنده حب في السر وقلقان من كشفه، لكنك سعيد فيه لحد الآن. أما يا برج الأسد، يومك متوتر يا أسد. عمليا في عندك استفزاز ما حاصل في شغلك، حاول المسايسة اليوم وغدا بإذن الله كمان، عشان القمر في بيتك المهني المتوتر، عشان تقدر تحافظ على مكانتك. وللبعض في عنده نقاش على مال اتأخر عليه، أو استحقاقات، أو وعد بعمل ما من حد وبيحاول يتراجع عنه دلوقتي. وفي فئة ما منكم بتبحث عن عمل غير عملها لأنها مش مرتاحة في عملها، وفعلا هتلاقي قريب يا برج سوري، الأسد. أما عاطفيا، للبعض منكم عنده بداية ما جديدة في مكان آخر غير مكانه، وللبعض منكم ممكن يرجع لحبيب سابق، نفس الحبيب عموما اللي انت كنت معاه بالفترة الأخيرة أو اللي كان بينكم صراعات في الفترة الأخيرة. انت عموما اتعلمت الدرس دلوقتي، ومش هتتعامل معاه بنفس الأسلوب القديم، لا، هتغير أسلوبك كليا يا أسد عشان تقدر تعيش. وللبعض شريكه عنده مشاكل مع أكتر من علاقة في الخفاء، وعشان كده مش منتبه لك دلوقتي وانت لسه مش فاهم. عموما عندك تغيير في أمورك كلها يا برج الأسد قريب جدا، انتبه بس من المواضيع المالية عشان المقربين منك في خيانات مالية منهم. أما يا برج العذراء، يومك جيد يا عذراء. عمليا في سهولة في فريقك الوقت مع التعامل معاهم، أو في كلام على بدايات جديدة برضو مخليك هادي وخليك مرتاح نفسيا. وللبعض اللي قلنا لو شغال في عمله القديم أو رجع لعمله القديم، في تطور عنده في العمل ده وفعلا بقى في نجاح. انتبه لي بس لصحتك من الضغط عليها لأي سبب كان. أما عاطفيا، بعضكم بيسعى للحصول على شيء يرضيه ولكنك لسه مش لاقيه. والبعض بيتعامل مع شريك متحرر جدا، وده اللي قلقك او خليه بتفكر لأكتر من سبب من عدم ارتباطك بيه. ممكن يكون شريكك ده كان عنده علاقة مع شخص قديم كان أقوى منه وتخسر معاه أو خسره الفترة اللي فاتت ديت، وعشان كده بيتعامل معاك انت بالعقل وليس بالقلب. يمكن عشان كده انت قلقان منه، مش حكاية تحرر وبس. وللبعض الفترة ديت عنده مواجهات مع مقربين بسبب المال، ولكنها تتحل بإذن الله. قدامك النهاردة وبكرة أنسب أيام تحل المشاكل العائلية بسبب المال فيها. ترقب مجيء شخص ما عندك بخبر ما يهمك يا برج العذراء، هتتحرك في الشيء من مشكلة ما عندك على أساسه. وللبعض بيبحث عن وسيلة عشان يخرج بيها من علاقته بشخص ما. في تعليق كان جه في التعليقات اليومية على الأبراج اليومية عن حكاية إن إزاي برج العذراء زي برج الميزان، صح كده؟ أو توقعتم واحدة؟ لا، مفيش ولا كلمة زي بعضها. ممكن تكون انت سمعت آخر جملة بس، اللي هو شمس الجدي تأثيرها إيه على الميزان أو العذراء. بالمجمل ان شمس الجدي بالنسبة للعذراء هي بيت الرومانسي، بتعمل له اصلاح في الصراعات الاخيرة اللي حصلت من شمس القوس. اما بالنسبة للميزان فشمس الجدي بيته العائلي المتوتر، فهي بتظهر له المشاكل عشان يحلها، او بتظهر له سبب الخلاف الاساسي عشان يحله. يمكن هي دي الجملة اللي قلت ده، الكلام ده هو نفس الكلام ده في توقعات امبارح الكلام ده. فعايزاك ترجع توقعات برج العذراء من الأول وتوقعات برجك،
شمس دي غير شمس دي تماما. ده عليك إيجابية، على العذراء إيجابية، لكن على الميزان بتظهر له لسه مواقع الخصام أو أسباب المشاكل عشان يحلها. فهمتوا المعنى؟ وعموما شمس الدل لما تبدأ برضه هتكون رومانسية على الميزان، فتحل المشاكل اللي هتحصل ليه من شمس الجدي. فهمتوا ايه المقصد؟ عموما برج الميزان، يومك مالي يا ميزان، فيه دفع أو قبض. عمليا في مناقشات على مال أو عمل جديد الفترة دي عند بعض الميزانيين، وللبعض الآخر بينجز أوراق بجهات رسمية أو أوراق انتقال أو سفر. للأغلبية عندكم منكم يعني في طريقه فعلا لسفر الفترة دي، وفي تغيير مسار جايله في الوقت الجاي، الفترة الجاية يعني. انت دلوقتي لسه مش شايف التغيير ده، لكنه هيبدأ فعلا عندك. وبرضو أسباب الخلاف هتظهر عندك سواء في عملك أو في حياتك العائلية عشان تتحل، مش عشان تسبب لك مشاكل، لا عشان تتحل. أما عاطفيا، بعضكم بيفكر كتير جدا الفترة دي في حياته. ممكن تكون بتفكر في مستقبل أو حياتك ككل، أسرة وعائلة وجذور وأطفال لو متزوج، وكأن عندك رجعة إلى النفس. ممكن تكون بتحاسب نفسك على أخطاء معينة أو فرص معينة ضيعتها بسبب تفكيرك. عموما في عندك انتصار ما جاي لك يا برج الميزان. وللبعض عنده قرار صعب القدر بيجره ليه بكل الطرق. ربما عايز تتحرر من علاقة ما عندك، أو عندك شخص بيراقبك طول الوقت وعمال يشعل النار في كل علاقاتك وانت بقيت عارفه عشان ما تستقرش الفترة دي. فمجرد انك عرفته فده خلاص، دي بداية الراحة اللي هتبدأ. أو بمعنى أدق، انك بتتعامل دلوقتي على وضوح. ممكن تكون ست، سواء انت راجل أو ست من برج الميزان، ممكن تكون اللي واقفة في وشك دي ست، او اللي دايما حاطك في دماغه وبيراقبك ست. فانتبهولي جدا متثقوش بحد الفترة ديت يا ميزان. اما يا برج العقرب، يومك متوتر يا عقرب. عمليا في توتر عندك في العمل، وللبعض بيترك عمله كله لسبب ما. ممكن يكون يخص حياته العاطفية عموما، يعني ممكن تكون في مشكلة ما حصلت بينك وبين شريك معين في عملك، وعلشان كده بتغير عملك الفترة دي واتكلمتش مع اي حد في اسبابك الحقيقية. وللبعض بيضحي بشيء من اجل شيء تاني. خلي بالكم يا جماعة موضوع الناس اللي بتضحي دي، خصوصا من برج العقرب الفترة دي. ولفئة معينة منكم الفترة دي راح لعمل جديد ممكن تكون مش مرتاح فيه أو حاسس بضغوط ما فيه، لكنك هتهدى قريب جدا يا عقرب، سايس اليوم وغدا، لأن القمر بيعكسك من برجك المعاكس من الثور. أما عاطفيا، بعضكم عنده تضحية ما بيعملها لأجل شريكه. انتوا الفترة دي عندكم تضحيات كتير يا عقرب. ممكن تكون الحب ضيعكم، ممكن تكون كمان العلاقات اللي دخلت فيها الفترة الأخيرة نستكم تفكيركم أو الواقع بتاعكم. حاولوا تنتبهوا من أي تضحية بتضحوها الفترة ديت يا عقرب، وانتبه من الغدر بك وتصرف بحكمة وعقل. بلاش تخلي الحب يضيعك سواء عمليا أو عاطفيا. وبعضكم شريكه مسحور، فعندكم سحر تفريق عشان ينهي زواج ما بينكم أو ارتباط رسمي بينكم. الوضع هيوضح قريب جدا لك يا عقرب. حتى الناس اللي من البرج العقرب، فئة معينة من برج العقرب اللي راحت سحرت لشريكها، دول أكتر الناس اللي هيتضرروا الفترة الجاية، إن في شيء ما قدري هيقلب الموازين كلها عما كانت. في قرار منكم، قرار من بعضكم هيتراجع عنه الفترة الجاية. أما يا برج القوس، يومك مرهق يا قوس. عمليا يمكن يكون بعضكم غير عمله، أو ممكن تكون مش مرتاح في عمل جديد انت فيه، لكنه هيرضيك قريب وتتقبل الواقع فيه ويكون سبب ما لنجاحك. وللبعض عنده تراكمات عملية، اطلب المساعدة عشان تنجزه عشان محدش يلومك أو يتهمك بالتقصير. وللبعض منكم مستني خبر مالي أو عملي وقاعد في انتظاره، قلقان جدا من الخبر ده. حاول تسايس لمدة 4 أيام قدام، لأن القمر في الطور اللي هو بيتك الصحي والعملي في نفس الوقت بعديه برجك المعاكس. فلمدة 4 أيام تسايس يا برج القوس، وبعدها في انطلاقة حلوة لك. أما عاطفيا، بعضكم عنده مفتاح حل المشاكله اللي واقع فيها. ممكن تكون عايز تحافظ على علاقتك أو تنهيها، الكلام برضو كله بإيدك أو الوضع كله بإيدك. ولكن بعضكم كمان في عنده ارتباط رباني بيربطه بشريكه ده، وللبعض بقى مستعد انه يستسلم لشريكه بشروطه كلها الفترة دي. وللبعض بيتعامل مع شريك بيكذب عليه، ولكنه غير اسلوبه معاك فجأة ومش عارف ايه اللي حصل. يعني مثلا كان بيكذب عليك في شيء ما وحاول يعترف لك او بيبين لك بطريقة ما انه غلط في الشيء ده. يمكن انت بارد معاه الفترة دي لانك قلقان منه، ولكن الامر هيتوضح لك قريب جدا.
أما يا برج الجدي، يومك هادي يا جدي. عمليا في سهولة تصير أعمالك اليوم بالفترة ديت عموما، يعني النهاردة وبكرة. وللبعض عنده ترتيب لوضع شيء ما عنده، كأنه مثلا بيبيع أو بيشتري بس مخلي الموضوع في السر، أو في شيء ما مالي بيبدأه وبرضه مخلي الموضوع في السر، لكن بترتب نفسك للسر أو البداية دي وهتنجح فيها فعلا. أو لو كنت تشتري هتنجح فعلا وهتشتري يا برج الجدي. وللبعض عنده أخبار طمنته تجاه مشكلة مالية عنده، ممكن تكون عائلية أو تخص ميراث. أما عاطفيا، بعضكم بقى بيبحث عن السلام الفترة ديت يا جدي، يمكن عندك أعداء كتير، وممكن تكون بتتعامل مع امرأة هي عدوة لك، يعني زيك زي برج الميزان والعقرب تقريبا، نفس الموضوع. عموما في كشف سر عنك ده اللي قلقك الفترة ديت يا جدي، وانت بتفكر ان السر ده فعلا لو اتكشف هيسبب لك مشاكل مع مقربين منك، وعشان كده بتتقي شر العدو اللي قدامك عشان السر ده ما ينكشفش. وفي البعض منكم عنده صلح مع علاقة بعد صراع شديد وهدوء نفسي وصلح على صفحة بيضة، بدأ بقاله يوم أو اتنين مثلا. لكن عموما من امبارح اللي هو لما دخول القمر للطور امبارح، بدأ معاك الأمور في الهدوء يا برج الجدي. واللي في ما منكم على وشك السفر وبتفكر في الأمر طول الوقت دلوقتي. أما يا برج الدلو، يومك في توتر يا دلو. عمليا في لخبطة ما حصلت معاك في عملك مع فريقك، أو للبعض انكشف عنه سر ما أو تقصير ما وحد قاعد لك على غلطة بيه، أو اتهمك بالتقصير بطريقة ما بيه. ممكن كمان تكون فائد الراحة أو الاستقرار في عملك لأسباب شخصية. انتبه بس لخسارة أي حد من زملائك أو رؤسائك الفترة دي، حاول تسايس النهاردة وبكرة. أما عاطفيا، بعضكم محتاج للتنظيف طاقته كلها من السلبيات اللي أحبطتك الفترة اللي فاتت. وللبعض متمسك بشريك رغم انفصالك عنه اللي حصل. والبعض منكم فائد الأمل في رجوع شخص ليه، ولكنه كان سايم لك يا برج الدلو، ولكن انت متعرفش لحد دلوقتي الكلام ده، لكنك هتعرف قريب جدا. وللبعض دخل علاقة سرية لحياته مسببة ليه مشاكل ولكنه مش عارف يحلها ازاي. استشير في أمورك يا برج الدلو، سواء عملية أو عاطفية. أما يا برج الحوت، يومك هادي يا حوت. عمليا في حركة عملية عندك طمنتك بطريقة ما لسير أعمالك بالصورة اللي ترضيك. وللبعض عنده حالة من دعم من المقربين ليه، سواء عمليا أو ماليا. وللبعض بيصلح أو يرمم شيء ما بعمله عشان يطلع من مأزق ما، وفعلا هتخرج من المأزق ده. أما عاطفيا، بعضكم بيتعامل مع شريك بارد جدا الفترة دي معاك، وانت بتحاول فهم ما يجري من وراك. وللبعض مستسلم لشريكه لأنه مسيطر وصعب المنال ومتراجع تجاهك. وللبعض يفكر بأطفال قبل التفكير في الابتعاد أو انفصال عن شريك ما عنده، ممكن تكون علاقة لأغلب الأزواج. والبعض منكم بيفكر في السفر وبيجري في الأوراق دي في السر، أو مكلم حد على إنه يخلص له أمور السفر، وفعلا جايلك سفر قريب جدا يا برج الحوت. وبعضكم في شريك ابتعد عنه فجأة من غير سبب، ولكنه كان عايز شيء منك لكن انت ما اديتهوش ليه، وعشان كده حس بالإحباط وابتعد عنك يا برج الحوت. وحظ موفق لكل الأبراج اليوم بإذن الله.